عليكم الاخوات، مرحبا بكم معايا في كويزين ام البنين. اليوم ان شاء الله اخواتي كيف ما شاهدتوا في البدايه غنعمل معكم عجينه البيتزا. عجينه ناجحه 100%، سهله، في متناول الجميع، والنتيجه كتكون رائعه. تبعوا معايا اخواتي المراحل باش تحصلوا على عجين ناجح للبيتزا، خصوصا البنات المبتدئات اللي ما كتنجحش معاهم عجين البيتزا. بدون تعقيدات، كنتمنى اخواتي انها تعجبكم كيف ما كنتمنى انكم تتبعوا معايا الفيديو الاخير، وكنتمنى اخواتي انكم تجربوها وتردوا عليه في التعاليق. بالنسبه للمقادير اخواتي اللي غادي نحتاج لعجين ديال البيتزا، غادي نحتاج للدقيق الابيض الخاص بالبيتزا، الا ما توفرش ممكن تستعملوا الدقيق الابيض، يكون نوع ممتاز باش نحصلوا على نتيجه رائعه. غادي نحتاج اخواتي القليل من الزعتر، غادي نحتاج معلقه ديال الخميره ديال الخبز، والخميره كتبقى على حسب الجو، الا كان الجو بارد ممكن ان نديرو معلقه كبيره، كان الجو سخون كنقصوا من المقدار ديال الخميره. غادي نحتاج اخواتي المعلقه كبيره ديال السكر سنيده، وغادي نحتاج الملح، والملح دائما حسب الذوق. غادي نحتاج اخواتي زيت الزيتون، وغادي نحتاج 4 لتر ماء دافئ. هادو هما المقادير اخواتي اللي غادي نحتاج لعجين البيتزا. كما سبق لي ذكرت معكم اخواتي عجين ناجح 100%، معتمد عندي منذ سنين، كتجي فيه البيتزا رائعه. ودابا اخواتي غادي ننتقلوا باش غادي نشوفوا المراحل تحضير عجين البيتزا. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الاخوات. غادي نوضع 4 لتر ديال الماء دافئ، غادي نضيف عليه اخواتي معلقه كبيره ديال السكر سنيده، وغادي نضيف معلقه كبيره ديال الخميره، غادي نضيف القليل من الدقيق تقريبا كاس كبير، وغادي نخلط العناصر مزيان مع بعضها. كما شفتوا اخواتي بعد ما تخلطات ليا المقادير مع بعضها مزيان، غادي نغطيها بالسيليكون. غادي نغطيها دابا وغادي نخليها تقريبا ربع ساعه حتى تختمر ليا. وضروري اخواتي من هاد العمليه ضروري تغطيوها بالسلوفان باش ما كيخليش الهواء يدخل وكتختمر ليا وكنحصل على عجينه ناجحه. تبعوا معايا اخواتي المراحل والنصائح اللي غادي نعطيكم، يعني مرحله بمرحله باش تحصلوا على النتيجه المطلوبه. كيف ما سبق لي ذكرت معكم ضروري انكم كتغطيوها بحال هكا باش ما كتخش ليها الهواء وكتختمر. دابا غادي ننتظر عليها ربع ساعه حتى تخمر ليا، وغادي نرجع باش نكمل معكم المراحل. ودابا اخواتي بعد ما مرت ربع ساعه كيف ما لاحظتوا العجين ديالنا كيفاش كنحصلوا عليه كيختمر. دابا غادي نضيف اخواتي الملح، غادي نضيف قليل من الزعتر، غادي نضيف اخواتي زيت الزيتون تقريبا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وغنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه حتى تجمع ليا العجين ديالي. الا تبعتوا اخواتي هاد الطريقه اللي عملت معكم غتحصلوا على نتيجه رائعه، وعجين كيكون رائع وناجح 100%.
غنبقاو نضيفو الدقيق شويه بشويه حتى تجمع ليا العجين ديالي. ممكن انكم تعجنوها بايدكم، كيف ما ممكن انكم تدفعوها في العجانه حتى تسدلك وتحصلوا على عجين يعني يكون مدلوك وناجح 100%، وما يكونش قاصح وما يكونش رخو بزاف، يعني عجين متماسك. غادي نعاود نضيف الدقيق وغادي نبقى نخلط شويه بشويه حتى يتجمع ليا العجين ديالي. غادي نرجع باش تشوفوا النتيجه. ودابا اخواتي كيف ما كتلاحظوا العجين ديالنا تسدلك لينا مزيان. انا عملته في العجانه، كيكون منخوف على هذا الشكل، ما كيكونش قاصح وما كيكونش رطب بزاف. دابا غادي ندهن القليل من زيت الزيتون وغادي نجمع العجين ديالي على شكل كره، وغادي نعاود نغطيه ونخليه تقريبا ساعه حتى لساعتين، كل ما حصلت على نتيجه مزيانه. عاد من بعد اخواتي كتعملوا على شكل كويرات، وهانتوما حصلتوا على عجين بيتزا ناجح 100%. صدقوني اخواتي جربوه وردوا عليه في التعاليق، لان فعلا عجين ناجح. غادي نغطيه اخواتي. دابا غادي نخليه اخواتي يختمر، ومن بعد غادي نرجع باش غادي نعمل معكم واحد الاقتراح ديال بيتزا بفواكه البحر، حتى هي كتجي بيتزا لذيذه ورائعه. كنتمنى انها تعجبكم. ودابا اخواتي كيف ما شفتوا العجين ديالنا تبارك الله اختمر. دابا غادي نعملوا على شكل كويرات، وغادي نمدد الكرات في اللاطه ديال الفرن، وغادي نرجع باش نعمل معكم اقتراح ديال بيتزا فواكه البحر كيف ما سبق وذكرت معكم. كيف ما لاحظتوا اخواتي عجين ناجح 100%، كيجي رائع. صدقوني اخواتي غير جربوه بهذه الطريقه وغتحصلوا على بيتزا رائعه. كيف ما كتلاحظوا اخواتي عجين رائع وناجح 100%، تبارك الله ما شاء الله. دابا اخواتي غادي نقسمو على شكل كويرات وغادي نمددهم ونرجع باش نكمل معكم الاقتراح ديالي. دابا كيف ما شفتوا اخواتي ربح الوقت، انا مددت العجين ديالي وضعته في اللاطه ديال الفرن. كيف ما كتلاحظوا كنمدوا العجين وكنخليو الجوانب مرتفعه شويه. طريقه البيتزا راه الكل كيعرفها، كتبقى افكار ونصائح غير للبنات المبتدئات. ودابا اخواتي غادي نتقبها بالفورشيط وغادي نعمرها بالحشوه ديال فواكه البحر وصلصه الطماطم. وبالنسبه للحشوه كتبقى لكم الاختيار، ممكن تعمروها بالحوت اما بالكفته او الدجاج، او لو ممكن تكتفيو غير بلاصوص ديال الطوماط والفرماج، وهالبيتزا واجده. ودابا اخواتي غادي نتقبها طريقه سهله بسيطه، ولكن النتيجه كما سبق لي ذكرت معكم النتيجه كتكون رائعه. ودابا اخواتي غادي نضع لاصوص طماط. انا عندي هنا غير الجاهزه، ممكن نستعمل الجاهز كيف ما مستعمل ان نستعملوا المنزليه.
غادي نضيف عليها صلصه حاره، لان كيف ما كنعرفوا ان الحوت كيتواتى بزاف مع الحار، وهاد الصلصه كتعطيه واحد المذاق رائع. دابا اخواتي غادي نضيف فواكه البحر، اي نوع ديال الحوت عندكم. كتاخذوا مقلاة كتوضعوا فيها شويه ديال زيت الزيتون ودرس ديال الثومه، كتخليه حتى يسخن شويه زيت الزيتون، كتضيفوا عليه فواكه البحر والمعدنوس والملح والابزار، وكتصوطيهم وكتخليهم حتى كيطيبوا. من بعد كتحيدوا الدرس ديال الثومه لان كترميوه الصين، وعاد كتحصلوا على هذه النتيجه. كيف ما شفتوا طريقه سهله. بالنسبه للسمك بوزروق، الكالامار، الجمبري اولا القمرون، والسمك الابيض، يعني اي نوع ديال السمك متوفر عندكم، يعني ماشي ضروري تقيدوا بنوع من السمك. دابا غادي نضيف الفرماج من الفوق وغندخل البيتزا ديالي طيب. والصحه والراحه اخواتي، الى فيديو قادم بمشيئه الله.